جماعة طلعت من الحفلة، شوفوا وين حطوني، حطوني بغرفة ممنوع اطلع. كيف يعني؟ كيف يعني بدي اطلع؟ I can't go out؟ Okay. دقيقة وهي هيجيبوا لك المدام. يلا، ممنوع اطلع؟ ممنوع. كيف يعني؟ كيف يعني؟ مش فاهم. بدي احضر جورج. Sorry sorry على اللي صار، بس يعني انا كنت مبسوط. بس عليهم. بس انتوا عم بتوقفوا بالمخرج والمدخل. بخرب الدنيا لانه كله بس عم بتجمع، انتوا مشاهير عندهم. Sorry. نحن اسفين والله، كنا بس انا فاهمة عليك. انت عامله مشاكل. انت عامل مشاكل. طب الناس اللي واقفين برا كيف بدي اتصور معاهم؟ بدكم تتصوروا معاهم؟ فيكم تتصوروا برا ال arena، ما توقفوا باي طريقه. بعرف شو شعرات وحركات. بدك ايانا نتصور برا؟ بالشوب؟ لا لا. الجماعة ثائر كان كرسيه فوق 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 على السطح. انت ثواني bro، اجري بسالفتي، عالطاير. بحديثي، اجري بحديثي كله. عالطاير اجى. انا بس بدي افهم، انا مش كان كرسيك انت فوق على السطح؟ كان. كيف صار تحت؟ Upgrade مخيف. انا والله يا ستي، اقسم بالله يا ستي، وحياتي وحياة القران انا بركز. هذا بيخاف. اسمعي قلبي بدقة، والله كان نفسي اتصور معاه، بس والله عم بتفشني دفش، حملني. شريت اثنين security. شو هاي لعبة ولا شو؟ شو شو اشترى اثنين security؟ شو بدك؟ يي ليك قلبه. اسمع، شايف هاي المكان من fight الملاكمة، كل واحد بيكون قاعد هون على الكرسي. هون هون صح، انت عملتها. بيطلع من هون على ال fight، ممنوع يطلع. وهاي الشاشة بتحضر ال fight من هون، وبس يجي دوري بال fight بطلع من هاي الغرفة. لا انت كنت هون صح؟ هون بحضر بطولة الملاكمة صارت هون. ايه. لما بلشت حطونا كلنا بغرفة، هون 15 واحد وبالغرفة الثانية 15، بيسكروا علينا وبخلوا security على الباب، واحنا بنتابع كل شيء من هون. Okay، لما وقت ال fight بتطلع لبرا. بفتح الباب وبطلعونا. مهم كيف اشتريت اثنين security؟ ما فهمت. بس بتكون هون اجواء رعب. ليش؟ يعني انت شايف هون الجمهور والجمهور والناس. ممنوع تطلع، مش شايف شيء برا. طب قول لي هلا كيف اشتريت اثنين security؟ هجم علي ال security، بقول له no touch، قال لي انه انا معك، انه بدي اساعدك، قلت له okay. No touch، no touch. احسن صانع محتوى والله، كل الناس غير بركه. عم تغالظ ها؟ لا والله. بنزل معك fight هون هلا بتبلش، ها؟ هلا بتبلش تلبس هون. انا قاعد بحكي عن موضوع وبحكي عن بطولاتي برا، انت بتصور بقول كل الناس خير وبركه. كان في فضايح. المهم هلا مين جاهز لجورج؟ يلا. غني لي غنية له. علشان عم بيتغالظ. شفت الجيل؟ شوف شوف هدول الاثنين عم يضحكوا. فين؟ 99. 9، هذا نص نص. وعمل 2015. Mix. شو؟ المهم شفت كيف حكى على جورج؟ تصرف. لا والله. تصرف. هو هيك صوته حلو، يعني هذا الشيء فخم، انا صوته ضخم. اكيد لا، اكيد لا. صح ولا لا؟ اسمع، ورجيني ال explore page عندك. تحكي شيء. امانه ورجيني. ممكن. تغير؟ ساره. ورجيني. تحكي شيء ساره. شو سارة؟ اذا انت قدها احكي له، اذا انت قدها. شو؟ اذا انت قدها. لا اوعى اوعى، حكيت على جورج؟ حكت سر عن ابو وديع. سر؟ والله ما حكيت شيء والله. شو؟ شوف شوف لا لا لا، ما تقول. شو هذا؟ ما تكسر والله ابو وديع هذا. طب اطلع برا. والله والله العظيم. كله جورج. في منى mix live، صار في mix. هذا عاشق جورج. خلي الشام يدفع لي. لا ليه؟ صوت نص الحفلة الك، كيف ضاع عينك. يا اخوان. الدواء غالي هون. المشكلة انك قاعد جنبي، يعني انا سامع من هون، سامع انس من هون الشامي. بالله راح صوتي. عينك.